اموره باللوز. ضربة king raptors على براء وما شل له شيء مرارة للاسف. ولا طيارة رجعت، ولا طيارة رجعت يا كبير، حرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعين قناة وحش الجنرال، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير يا شباب. اليوم جبت لكم بحلقة جديدة ولعبة جديدة بلعبة ال Twilight Flame. Twilight Flame الخريطة المشهورة الصحراء بين محترفين 3 ضد 3 يا كبير معلم 50K. نشوف الجيش نشوف اللاعبين، ما بدي اطول عليكم، ويلا عملنا like واشتراك يا غالي. ويلا نشوف الجيوش. بجيش ال air force اللي هو مسكار، لاعب مشهور بال 50K، وفي الوسط اخوه معلم مرارة بجيش ال toxin، وفي ال side معلم بلون الاصفر بجيش ال USA اللي هو الدكتور داني. معلم قابله من الجهة الثانية معلم باللون الاحمر بجيش ال stealth defender، مدري ايش ما عرفنا شو اسمه. المهم وفي الوسط zombies معلم بجيش ال air force، الله عليك. وزاكوتش معلم البراء بجيش ال nuke. يا براء يا خطير، اول مرة بشوفك معلم عم تلعب مع زومبي. نشوف كيف راح تكون طريقة اللعب. نشوف اللاعبين مبدئيا nuke و air force وايضا ال stealth مقابل هيك جيوش جبارة toxin و air force. طبعا افضلية الجيوش اللي تحت، ما بعرف شو بده يصير. drop من مسكار مبدئيا Chinook على ال supply معلم. مثلا defender معلم جنود على السيارات المصاري، ولكن زومبي في الوقت المناسب اتى ب Chinook هنا لكي يساعد عمك ابو الكوتش. فعلا عامل هون دوزر. زومبي عم يحاول يصد له drop وكأنه لمسكار. بتنتهي Chinook مبدئيا هون معلم. drop متأخر شكله من دكتور داني، tunnel عم ينفتح بدون ما يحس هون عنده الدكتور داني ايضا. زائد انه مرارة عم يدعم بالتنالات، زائد bike كمان متقدم. ال drop فشل من جهة شو اسمه براء، اكيد مساعد زومبي و king raptors. sneaky sneaky خطير باتجاه الدكتور داني. الى اين؟ الى اين؟ الى وسط القاعدة. بده يدمر له ال undestroyed مبدئيا بجيش ال force او ال power، دمر له ال power. انفتح tunnel من عمك يك، الله عليك اخذ power كمان هذا اللاعب الاحمر هون. فتح tunnel، الظاهر بده يعمل له بوب، بده يفوت جيشه من هون، يعمل من هون، يعمل بوب، بده يشق الخريطة شق. هون معلم عم بش بال dragoon tank مبدئيا، ولكن على الفاضي قدامه toxin. عمل له هون بوب على ما عمل بوب اصلا، رجع همراته عشان يشيل ال tunnel مبدئيا. هون معلم ال king raps تكيك الاويلات والكوتش اللي هو براء معلم بعب الدنيا gatling صعب كتير، وفتح tunnel مرة أخرى. اللاعب الأحمر من هنا يجأم وجأم للدكتور داني. دكتور داني سوف يتحرك يمينا وشمالي. تمام تمام تمام. زومبي يستعدوا لضربة على ال air force يا حبيبي، ما مكفروا، لازم كان اخوي كفروا بالوقت المناسب. شلوا الاويلات، شلوا الاويلات يا حبيبي. هون معلم دمر له ال oil، دمر له ال supply، ولكن راح ينشال بكل سهولة. مبدئيا زومبي كان عم يستعد للضربة، ولكن ما ضرب ولا ضربة. الامور بخير كلها. نشوف شو راح يصير هلا، احداثيات هلا. معلم يشال الجيش هون، المعلم الاحمر كلياته، ورجع فتح tunnel هون. دكتور تاني بس عم يحاول يشيل تنلات. مسكر او مرارة شال المعلم ال oil لبراء. زومبي رايح جاي بال king raptors. لوين يا كبير؟ لوين يا خطير؟ على ال supply، شلوا ال supply بثلاثة king raptors زائد ضربتين طيران king raptors من عمك مسكار، وبوب اسطورة من اللاعب الاحمر، وبوب اسطورة في اللحظة المناسبة لكي يساعد في overload. ارجع يا كبير، مالك مصلحة تواجه في overload، في quad، في باصات يا كبير. زومبي يأتي ليكيك ال quad ايضا، يساعد من كل الاتجاهات. الله عليك يا زومبي. الدكتور داني الان نزل على الساحة معلم، ولكن تأخر شوي بسبب التنالات اللي انفتحت عنده يمين وشمال بسبب اللاعب الأحمر. راحت ال game، طولوا ال game شوي، أخذ أفضلية شوي اللاعب الأحمر بسبب الدوزر اللي أخذه وال USA. بوب بثلاث باصات زائد quad هنا، هنا كان على الفاضي. هون شو عم يساوي الزومبي؟ رايح جاي معلم، شو عم يعمل؟ شو عم يعمل الخطير؟ عم يعمل الاقتصاد ال push معلم، عمل push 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 قوي. بوب باصات، بوب باصات، بوب باصات يا خطير. كيك لا تزعل يا حبيب، بس صعبة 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 على ال stealth، صعبة على ال stealth. شو ما عمل لحق حاله والله، نفذ الباصات كلها معلم. ال air force اجى ليضرب، ولكن على الفاضي بسبب مسكار. بسبب مسكر يا غالي، على الفاضي بسبب مسكر يا غالي. بوب اللاعب الاحمر من الوسط في اللحظة المناسبة يأتي يمينا وشمالي، ضربة ال air force، ولكن عن كل هذا على tunnel شيء صعب. اجى نيو في اللحظة المناسبة ليساعد معلم ال stealth زائد overload زائد هاي، فهذا الشيء راح يخليهم فعلا يرجعوا. كيربت على لا تضرب جيش صاحبك يا براء، براء هيك بدنا نزعل منك يا خوية. King Raptors هنا الظاهر معلم بده يفتح tunnel، عم يخليه ال King Raptors من زومبي. سوف تأتي إلى base دكتور داني، دكتور داني في خطر والاويلات تتدمر في الوقت المناسب. الله عليك يا حبيب والديك اخ نزل طيران وكله نزل في oil ما تدمر على فكرة. هلا رجع الزومبي ليدمروه، صحيح راح الطيارة ولكن المهم شلوا الاويلات. فيهم بوب باصات عامل اللاعب الاحمر لاعب خطير فعلا، لاعب قوي بكل ما تعنيه الكلمة. ال push الاسطوري من الدكتور داني ومرارة على هذا ال side يعطي افضلية عملاقة لهم بهذا الشيء، ولكن في اويلاتهم موجودة لساتها عند اللاعب الاحمر. اللاعب الاحمر سوف يبني اقتصاد، اخذ power اموره باللوز، فهو راح يشيل ال game. الزومبي ياتي يوكيك ال quad لدمرارة. الله عليك يا الزومبي، ولكن على الفاضي على الفاضي على الفاضي. بيحاول يضغط زومبي يمين وشمال، ولكن محمد صارم ما بيفلسها، اموره باللوز. ضربة King Raptors على براء وما شال له شيء مرارة للاسف. ولا طيارة رجعت، ولا طيارة رجعت يا كبير، حرام عليك حرام عليك، طيارة وحدة لا غير. ما هذا ما هذا؟ مسكار يخرج برات ال game بشكل اسطوري، مسكار يخرج برات ال game بشكل اسطوري بسبب ال gatling، بسبب البوب، بسبب ضربة هالكم هام الكم over الوحدة overload زائد ECM زائد gatling. هذا الشيء معلم عطاه معلم صدمة عملاقة لمسكار، ولكن مع 3000، ولكن هذا الشيء بيأخر ال game، بيعطي أفضلية كمان لل team اللي فوق بسبب هالضربة الخنفشارية مع قولة الخنفشاريين. في هون worker كأنه مخفي لأنه مخفي، ولكن tunnel مخفي. زومبي عم يضرب تنلات رايح جاي، فضل منطقة هون. لازم الجيشين هدول يجتمعوا مع بعض، لازم نيوك حالي يضرب ال overload بس علشان ياخذ راحته. الهمرات وال gatling سوا. مبدئيا الدكتور داني رجعهم فيتين على التصليح، بده يعمل لهم صيانة. زائد هون المسكار عامل push، ولكن اللاعب الاحمر لاعب خطير للامانة. اللاعب الاحمر كبر، صار معلم قد التور، ما بيتحبك. لك شوفوا انتوا كل واحد رايح بجهة، هذا الشيء غلط، لازم يكونوا مع بعض، لازم يكونوا مع بعض. يبشوا معلم، يفوتوا يكيكوا الخريطة تكييك. المسكار معلم عم يفوت على base مين؟ على base براء، عم يحاول يكيكه شوي شوي، ولكن يعني ما راح يفيدوا هذا الشيء. يعني اذا طلع gatling فينه يصد هذا الموضوع بشكل كامل. وهنا معلم الجيش ال Humvee زائد يا كبير. اوه جيش ال overload مواجهة اسطورية، والزومبي ملتهي هون. ضرب ال CC تبع مسكار، لا تقول لي بدك تطلع dozer hunt، فبدي ازعل منك يا كبير. دكتور داني فات الى عمق المدينة، بده يضرب الدوزرات مثل ما توقعت، بده يضرب الدوزرات زومبي، بده يطالعوا dozer hunt لمسكار في اللحظة المناسبة. يا الله يا الله، وهنا push اسطوري يصد الجيش براء، عم يحاول يحمي زومبي في الوقت المناسب. اللي يوجد فقط دوزر واحد يلي هو هون، يا الله لو يضرب له اياه. الدوزر الاخير، الدوزر الاخير، واللاعب الاصفر يدخل الى منطقة ال stealth ويدمر الباصات ويعطي افضلية معلم، ولكن جيش نيوك لو ياتي سوف يكيك الموضوع. الدوزر الاخير لمسكر، الله عليك يا زومبي، ما هذه الحركة الاسطورية؟ انك لاعب شق الخريطة شقا يمينا وشمالي. وداعا للهمفيات، وداعا لكل شيء، دع مرحبا وقل bye. نعم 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 نعم، على الفاضي يا كبير بدون quad. جيشك راح يا داني، جيشك راح يا داني. ال CC انبنت، ال CC انبنت. الظاهر الشباب كلها عم تحمي الدوزر تبع مسكار، خايفانين اهم الشيء على دوزر مسكار. المرارة عم يحاول يبش معلم، بده يرجع ياخذ اويلات لساته مع اللاعب الاحمر، اويلات لساته مع اللاعب الاحمر. بكي زاد quad، ويا خطير يا خطير يا خطير، من نفخة بتطير يا خطير. هون معلم ما بالي اقتصاد نهائيا، التوكس عندهم. يرجع مسكار وبقوة بعد ما بنى ال CC. زومبي اخره كتير، زومبي خلاه يحكي هند لا مسكار. مبدئيا بده ياخذ هون الاويلاد من اللاعب الاحمر. براء عم يحاول يمين وشمال معلم انه يدافع بس ليقوى ال stealth ولا ال air force ياخذ position قوي وقوي وعلى الشوارب. اوه بدي يعمل كان انه على النفق معلم، تفضاية نفق، ولكن ما حسن. مبدئيا ال air force مرة اخرى يا كبير. مرارة يقع في المصيدة من براء ال mines في الاراضي. ضربة الكماشة، اريد ضربة الكماشة من زومبي. زومبي يا خطير، زومبي يا خطير يضرب ال quad. حلو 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 حلو، يعني في احداثيات في ال game جدا قوية. شوفوا انتم براء يعني عم يلعب دعم بشكل حلو. نقل جيشه لهون، سكر ال side هذا، نقل جيشه لهون، سكر النص هون. معلم مسكار بده يحاول كانه يكيكو يشقوا شق، ما بعرف شو بده يعمل يعني. الله عليك الله عليك الله عليك. فات كيك وطلع معلم، عم يحاول يفضي شوي شوي. داني sneaky sneaky، داني sneaky sneaky من هنا، ولكن ليس لوحدك يا صديقي، تريد دعما من ال gatling او ال quad او اي حاجة من الحاجات دي، مضاد طيران. حلو حلو، فات على base زومبي، فات على base زومبي، ولكن يعني المطارات القريبة راح تحسن تشيلها. الاوفرلود زائد هون معلم عم يطلع مايكروويف عشان ال sneak attack. ما تفوت لحالك يا داني، اذا ما فتوا معك gatling او quad او مضاد طيران او اي شيء معلم، فهذا الشيء صعب، راح يكون صعب عليك. طيران تبع مسكار عم يستعد لضربي، ما بعرف شو عم يساوي. دمر اذا فيك تدمر انت يا داني، اضرب zoom. فهذا الشيء معلم بيعطيك يعني شوي انك ما فت على الفاضي. عم يدمروا المطارات القريبة معلم. يا عين عليك يا عين عليك يا عين عليك، هاي الدخلة راح تكلفك بلاوي زرقاء، راح تخليك معلم يعني ها. خفف طيران على فكرة، خفف طيران، وعنده جيش مرة أخرى. كاربد من مسكار بده يفوت على المنطقة هذه، وضربة مسكار بين ال air force. يا كبير أنت يا خطير، شو عم يعمل شو عم يعمل شو عم يعمل؟ كم أنت خطير ومن نفخة بتطير يا حبيبي. دمر له undestroyed. داني لهلا الهامفيات تبعته شغالة، أنا مستغرب من هذا الشيء، عم يلعب فيه الحقني لا الحقك، لازم كان يجي الدعم بشكل اسطوري اسرع من هيك من مرارة. هنا معلم في push معلم اللاعب الاحمر، الظاهر بده يفوت sneak sneaky، وقلبه حاسن بده يفوت sneak sneaky من هون. الهمفيات راحت، الهمفيات راحت، جيش مرارة راح، عم يبعثوا دبابة دبابة، فهذا ما غلط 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 غلط. مرة أخرى الدكتور داني يعود من جديد، يعود sneaky sneaky من أرض ال red الأحمر. ماذا تفعل يا داني؟ فايت معلم طاحش ماحق لاحق شاحق لاحق ما فاخح الخريطة معلم. push جنود معلم قدامه، شغلي فاضي شغلي فاضي شغلي فاضي. هلا الطيران بيجي معلم راح يسكر ال side شكله ب rank. quad و buggy، quad و buggy، quad و buggy، quad و buggy يا خطير. جيشك راح، انا حاسه جيش داني راح يروح مبدئيا. سكر هون ال side، ال king raptors اجت بالوقت المناسب، rank من زومبي والهامفيات تودع المونديال يا حبيبي، و rank من زومبي. حلوة منك حلوة منك، شو عم تساوي يا مرارة يا مسكور؟ يلا يا كبير. عم يقول هون في دوزر، شو بده يشيله يعني؟ انتراكس فتح rank 5، اللاعب الاحمر فتح rank 5. احذر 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 احذر، كم انت كبير. sneak attack وين؟ sneak attack هون بهذا ال position، وزيد push اسطوري هنا، وضربة king raptors ما لحد ضربة الاوفرودات. push معلم يا كبير، ال rank من داني، rank التعطيل. حلوة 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 حلوة. داني بيلعب لعب اسطوري، داني يلعب لعب اسطوري معلم. يكيك هذا الشيء، يكيك بتوقيف معلم، بيوقف معلم الجيش ب rank، وبيجي تنتين king raptors بتشيل الموضوع. مبدئيا زومبي معاه اقتصاد بحر يلي اغلب وضعه سيء، يلي هو معلم لا والله معاه 6000 براء، وعنده جيش بسيط بس مو هالجيش القوي. تسكر sneak attack وبسهولة، و spam مرة اخرى من داني، ولكن اخر spam لإله، اخر spam لإله راح يكون في الخريطة. ما في اقتصاد نهائيا معلم. rank من زومبي عم يضغط ايضا على شالو ال CC، شالو ال CC مرة اخرى شالو ال CC، عم يلعب ضغط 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 زومبي على مسكار، عم يضغط على مسكار ضغط يا كبير مو طبيعي والله. لاعب على فكرة زومبي بال air force انا عندي اياه قوي جدا لدرجة ما بتتصوروه معلم، بيضرب على الوتر الحساس، بخلي معلم العالم كلها تصير بساس. هون في supply لسه شغال لبراء لحد هلا ما عم يحسن ياخذها، كأنه رجع خدها. شو عم تستنى؟ اخر دوزر. بنت ال CC مرة اخرى، ولكن التهى فيها كتير الطيران، انتهى كتير بال CC مشان تنبنى. بلش يطلع هليكوبتر، ما بعرف شو السبب اللي بده يخليه يطلع هليكوبتر مشان sneak attack شكله. عم يقول له تعال هون بدي جمع جيش، ولكن هذا الشيء ما بيكفي، بدك كمية كمان quad عملاقة. صار معهم مصاري، في nuke cannon، في overload، لساته جيش nuke على الخريطة، فهذا ما بعرف يعني في غلط انا بالنسبة انه هيك موضوع. هذا الجيش بينصد وبسهولة. مبدئيا الزومبي يستعد لحركة قوية. نعم، لنرى الزومبي ماذا سوف يفعل. وال King Raptors هنا من مسكار، زائد push ايضا اخرى من الوسط. ضرب شو؟ يضرب له nuke cannon شكله، ضرب nuke cannon. ايش بتستنى يا ابو الحبايب؟ ايش بتستنى؟ خبطة nuke cannon اسطورية. King Raptors واحدة تكفي، وكربد من عمك الزومبي. زومبي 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 يقضي قليلا على الجيوش. حلو، فاتوا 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 فاتوا. ضربة air force من عمك الزومبي، و sneak attack من مرارة، ولكن sneak attack على الفاضي، sneak attack على الفاضي يا حبيبي، sneak attack على الفاضي يا كبير. يا والله شو هاد شو هاد شو هاد شو هاد شو هاد. رجع وقف المعلم هاي الشيء، شل sneak attack، push من هون، انتراكس من هون، زومبي في وضع محرج، ولكن يصد كل الجيوش بمساعدة براء واللاعب الأحمر. حلوة حلوة حلوة. يا الله شو هاللعب، يا الله شو هاللعب يا شباب، شو هاللعب. على فكرة اللاعب الأحمر يعني لحاله بده يشيل ثلاثة من كتر ال black market اللي عنده، من كتر كل شيء معلم. فعل undestroyed مرارة، بس كمية ال black market اللي عنده كتير صغيرة بالنسبة للاعب الأحمر، فهذا الشيء راح يعطيه كمان يعني شو مو أو كان toxin وذاك stealth، ولكن صعب صعب. black market انت عندك أقل بكتير منه. تطلع هو كبر صار قد الدب يا زلمة، تطلع شلون. مبدئيا اللاعب الأحمر أخذ كمان هاي ال supply، طماع اللاعب الأحمر للأمانة. وبراء معلم عنده كم هاكر؟ عنده ثلاثة، ثلاثة هون معلم، موزع هاكراته بشكل حلو، عم يحاول يطلع بدون ما ياخذ على ال supply ات كتير. مرارة يستعد لضربة، وهنا أيضا يستعد لضربة. زومبي ماذا تفعل يا زومبي؟ كم أنت ظريف. شوف الوقاحة، شوف الوقاحة، والله شوف في أوقح من هيك؟ black market وخافي، شو هذا يا زلمة؟ شو قدامك أبابيع؟ حلو، شاف ال black market، خبط هون يا كبير. اعمل بوب، اعمل بوب، اعمل بوب، اعمل بوب. ما عمل بوب، عمل بوب من تحت من كتر ما انا مقفل. زومبي رايح جاي، زومبي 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 زومبي. إلى أين يا زومبي؟ هذا اللي بدك تشيل ال undestroyed، بدي ازعل منك ها. لاحق مصاري مسكار، لاحق مصاري مسكار يا رجل لهالدرجة؟ ضربي من هنا من ال air force. يلا مسكار يتكيف خلاص، ما ضل عنده ولا طيارة. مسكار ولا طيارة عنده، بوب اللاعب الأحمر كي ياكلوا الموضوع كله. في هون معلم مجنود مخفية. داني مبلش عم يمشط هاي المنطقة، وفعلا مشطة. كمية هليكوبتر عملاقة من عمك زومبي، ولا همه انه في air force اصلا. sneak attack. في rank، في rank ولا لا شباب؟ rank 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 rank. لا لا لا. حلو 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 حلو. وين مشي جيشك؟ وين لك جيشك يا ابن ادم؟ ما نخاف ولا worker على فكرة. زومبي عم يمشط المناطق كلها. هون معلم ما بده يخليه يبني نفق، ولكن زومبي صار معاه 11,000، صار معاه مصاري أكثر من الأحمر، بجوز أكثر من اللي تحت كلهم. عم ينزل أرض مرة، أرض جو هليكوبتر، اللي بدك يا زومبي موجود، اللي بدك يا زومبي موجود. أوه ما أحلى ال rank، يا ويلي ما أحلى ال rank يا رجل. ليك King Raptor زاد الهليكوبتر، الزومبي يبدع في ال air force. هذا هو اللعب بال air force يا شباب، هذا هو اللعب بال air force. tunnel من مرارة، tunnel من مرارة في الوقت المناسب. هليكوبتر تأتي ايضا في الوقت المناسب. King Raptors، King Raptors من مسكار في الواي، ولكن نزل طيران وكله ولا طيارة غير وحدة رجعت. يا حرام مسكار شو عم يضيع الجيوش، يا حرام مسكار شو عم يضيع يا كبير. مسكار عم يضيع يا معلم كل شغلة ابشع من الثاني. براء فات عمق مدينة داني. خالص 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 خالص، داني فلس، فانسحب مسكار. GG معلم، خلص ال game اصلا، يعني مستحيل يجيبوه اصلا ال team اللي تحت، خالص يعني مستحيل. ما بعرف اذا بده يلعب مرارة، بس صعب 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 صعب. GG سحب دكتور داني. دخول من زومبي بالهمفيات هون وهون، دخول من براء هون وهون، زائد بوب معلم من اللاعب الاحمر. الضغط يميني وشمالي، والانتراكس تأتيني يا هاني. انتراكس انتراكس انتراكس. الزومبي يكيك ال black market. حاج حاج يعني GG خلاص. دخلوا على وسط مدينته لمرارة. sneak attack مرارة سوف يأخذ بالصار. اخر جيش لمرارة، بده يحاول يعمل شيء مثلا. اوه على الفاضي، ضربوا تعطيل معلم، شق وشق. GG معلم، GG GG. والله game حلو، game اسطوري. ما توقعت ال team اللي تحت بنوب يخسره، لانه افضلية الجيوش في فرق كبير بالجيوش، ولكن لعب ال teamwork اللي فوق معلم شيء اسطوري. وهذا كان ال game، لا تنسوا من like واشتراك يا غالي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.